وشعب شايل الحمل لوحده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مشاهدينا في كل مكان داخل مصر وخارج مصر. الانتخابات بقت مشهد محفوظ، نفس اللافتات، نفس الوجوه، نفس الوعود اللي بتتقال كل مرة، لكن في الحقيقة البرلمان نفسه فقط معناه بقى مجرد صورة وشكل من غير مضمون. المعارضة اتهمشت والصوت المختلف اتكمم المقاعد بقت تتوزع حسب الرغبة مش حسب إرادة الناس. في بلد المفروض فيها البرلمان صوت الشعب، بقى البرلمان صوت الحكومة، والناس صامتة مش لأنها مش فاهمة، لكن لأنها تعبت من الغلاء، من البنزين اللي بيزيد، اللي كل شوية يزيد من لقمة العيش، اللي بقت حرب يومية. الناس بقت بتفكر في ازاي تعيش مش ازاي تختار. لما سعر البنزين يزيد ده مش رقم بيتكتب في الجريدة، ده رغيف بيتشال من بيوت الناس الغلابة. دي مواصلات بتغلى على العمال. ده خضار والحوم بتزيد على الست اللي بتحسب الجنيه قبل ما تنزل السوق. ورغم كل ده البرلمان ساكت، ومفيش رقابة ومفيش محاسبة، والنائب اللي المفروض يدافع عن الناس بقى بيدافع عن قرارات الحكومة فقط. اتقلبت الموازين، وبدل ما الحكومة تخدم الشعب بقى الشعب هو اللي بيخدم الحكومة. الوضع ده وضع كارثي، عامل زي دايرة مقفولة. الناس مضغوطة اقتصاديا، متعبة، والسياسة ماسكة كل المفاتيح، والنتيجة الإحباط زاد. بس الغريب إن الولاء لسه موجود وهيفضل موجود. الناس لسه بتحب البلد، بس بتحبها بصمت، بحزن وبخوف من بكرة. والمشكلة مش في الناس، المشكلة في اللي خلى المواطن يحس إن صوته ملوش لازمة ولا ليه قيمة، إنه مهما اختار النتيجة واحدة، إنه مهما اتكلم مفيش رد. بس الحقيقة إن الوعي أقوى من أي مانع. الوعي هو أول خطوة في التغيير. لما الناس تفهم وتبدأ تسأل وتبدأ تحاسب، حتى لو بهدوء، حتى لو من غير هتافات، ساعات السياسة نفسها هتتغير. البلد دي مش ناقصة معارضة، هي ناقصة ضمير في الكرسي وجراءة في الكلمة، ونائب واحد صادق ممكن يغير اتجاه شعب كامل. احنا مش ضد الدولة، احنا ضد اللي بيستهين بعقول الناس البسيطة والمواطن، ضد اللي شايف البرلمان مجرد ختم للموافقة مش صوت للمحاسبة، ضد اللي ناسي ان الكرسي ده مش تشريفة، ده تكليف والمفروض يتحاسب عليه. وهنا لازم نقول بصراحة ان الرئيس السيسي لوحده مش هيقدر يشيل البلد. هو نفسه قال احنا في بلد ضايعة ولازم نصبر، بس الصبر من غير وعي مش كفاية.
احنا محتاجين نشتغل معاه، نفكر، نراقب ونختار صح. البلد مش هتقوم بشخص واحد، البلد هتقوم بشعب فاهم واعي بيحاسب وبيشارك، وبرلمان يعرف ان الكرسي ده مش زينة، دي امانة لازم تكون قبل ما تعرض نفسك كمرشح مجلس نواب، يكون عندك ضمير وعندك أمانة، وتعرف إن الكرسي ده مش ديكور ولا تشريفة ولا لمصالحك الشخصية. يمكن الوضع صعب، يمكن الصورة كتمة، بس لسه في أمل. الأمل في الناس اللي لسه بتفكر، في اللي لسه بيقول كلمة حق حتى لو بصوت واطي، في اللي لسه مؤمن ان البلد دي تستاهل اكتر من كده. البلد مش هتقوم بالحكومة لوحدها ولا بالمعارضة لوحدها، هتقوم لما الناس كلها تبقى فاهمة انها شريكة في القرار، وان الصمت مش دايم، وان السكوت مش ضعف. وده وقت بيتجهز فيه الوعي. مش لازم يبقى بهتافات وصراخات، كلمة واحدة صادقة ممكن تعمل فرق. صوت صغير واعي ممكن يهز جبل من الظلم. واحنا في جسر الامل بنقولها دايما، اللي فاهم هو اللي عنده القوة، واللي بيخاف ربنا في الناس وعنده ضمير عمره ما هيخونهم. فنفتكر دايما ما تخليش الاحباط يكسرك، خلي وعيك هو اللي ينور طريقك. ان الامل عمره ما بيموت، وهو بس بيتعب شوية وبيستنى اللي يصحيه من جديد. انزل شارك واختار اللي يعبر عن مصالحك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان معكم أحمد العشري من قناة جسر الأمل. عاشت مصر حرة مستقرة قائدة أمتها العربية. وشكرا. ناس ما تكونش من عيلة، وناس اللي